شوف، بعد 2 دقايق يدخل امك وبيك من الباب، قادر نضربك، نعذبك، نفرق لك عينيك ويدخلوا يضربوني و normal ولفت. بصح انا مش حنضربك المرة هذه علشان مصلحتي ومصلحتك. مصلحتي هي انه يرجع لي انا التليفون، نعود نكونكتي عادي ونصور les vidéos ونعيش حياتي عادي، ومصلحتك هي انك تعود تسرق لي التليفون، تجسس عليا وتدير نوامس كيما مالك. دركا انا مش حنفكك الرباط، هتبقى مربوط، ويدخل امك وبيك من الباب ويلقوك مربوط ويفكوا لك الرباط، وانت امك وتقول لهم انا اللي ربطت روحي، وثم نتاكد اللي راك معايا وفي صفي ومش حتختار. فهمت؟ ما لا وجه روحك. ما درت والو، ما درت والو. شاحن شاحن على روحك. بابا حبس حبس يا بابا حبس. يا مامي قلت له اربطني. والدين. هاك بدت لنا الاكشن، بدت لنا الدراما، بدت لنا كلش. كيفاه هذاك راجل نضربوه هنا ولا ما نضربوهش؟ اصبر يا زعم، رانا نفهم واش كاين بعد نهضروا. لا لا فهم وحدك، انا راح نطيب انا. ايه واش كاين؟ ارواك اوان. وين؟ وعلى واه خليته يربطك؟ نقول لك بيا لواه. اسكت بلع. اهدر كوان. انا ما راجو وخليتوني وحدي في الدار وما تاخذونيش ليا وما تدونيش معاكم، ما عطيتونيش دراهم جايين. بيا دي 500,000 ذكر. عزت علينا. ايه هاك. I got broads in Atlanta, just to lean the family. ارواح ارواح ارواح، هاد دراهم هات هات. ايوه امشي، دراهم يقعدوا عندي، نزيد ولا ما نزيدش؟ منعتك من الموت. يا اخي متفاهمين، تعطيني الدراهم. مزيان، هتلمهم كل ومن بعد نخمم. خلاص يا سيدي خليهم عندك، عندك شوية دراهم برك. نعرف خبيهم انا، مش كيما جاية تحطهم تحت مخدة. خلاص خلاص برك، دوك نقول لك الفكرة الثانية. عمد عمد ما تقوليش فكرة ثانية تاع عينيا. سام لوه نجري انا منا بانتيه نوض جاية تخبط كرسي، تسمع ماما تطيحها، نوض انايا نمشي، تجي ماما تجري، نوض جاية تكبرها وتعيط تقول ايه طاح يوي يوي، بعديها نوض تعيط تقول لها هتضرب تبي وتقول وش لي فكرة. يا ودي طير بعد. بابا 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 عم يعيطوا لك برا. ايه. خلينا نبداو. وخرج ترى حمو كيف الكوزينة، ازرب ازرب. شوف الناس كيفاش يطيحوا، شوف. روح روح اني واجد، روح. روح زيد زيد قوي قوي، روح ازرب ازرب، تسمع شيء ازرب. حطيها له فيديو، ما حطيها له فيديو. ها تكبر. يا ودي حييلي كعوان للصباح بعد. قعدت لي نشوف الدراما ودي. مش بيك لو بي شوية دوك نحاجهم لك. نعم نعم نعم. نعم شوف خلاص حوي. اسمع خبيه مليح عندك يشوفك بيك. نعم خبيه مش كيما جاية. خلاص ابقى تعود في الهضرة. شوف الفكرة هذه تاعي انايا بعد. نبداو نروح انا لبي نقول له اعطيني 200,000، يقول لي بي من مدش. تجيه انت في نفس الوقت تقول له بابا اعطيني 200,000، يديرها مكره فيا ويعطيك 200,000. نعاود نقول له انا يعطيني بي 200,000 حنشري بهم حوايج تاع قرايه، يعطيني 200,000. تعاود تقول له نتايا اعطيني 200,000 حتى انا بابا حنشري، يعطيك 200,000. وهكا نجيبوا بها 600,000. وينو بابا هذا؟ دوك ما يجيش. اصبر باك ماما دركا يدخل، راني نحسب له في الوقت ماما دركا يدخل. تو نينل. ويفتح الباب ويفتح الباب، دروح باص دروح باص دروح باص. اهلا بي. من وقتها تقول لي اهلا جا. déjà كاينه حاجة راني موسوس منها، انا مش عم وش هي، كاينه حاجة مبدله. هنموت ونعرف على الحاجة هذه. ما كان والو بي، مش روحك برك. انا بلع علينا بلع غنبرزو. بي اعطيني 200,000. من مدش يا سيدي. بابا يعطيني 200,000. ما عنديش. ما عطاش 200,000. بلع علينا بلع. هاك 200,000 مكره فيك. يعطيني 200,000 مكره فيك. يبا يعطيني 200,000 انا نشري بهم حوايج تاع قرايه. يبا لا عليك لا. حوايج تاع قرايه. هاك تقول لي يا بابا انا نعطي بنشري حوايج تاع قرايه. يعني تيجيك. ما عطيتنيش خاطي فيك. مي اسمع كوس هاك 200,000. روح روح واحد ما كاين، اجبد اجبد نحسب الدراهم اجبد. ايه ارزقني مالا الماني خد كاش ما بيفرقش ما خليه تشافيني معاه. ها لا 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 ماما مانيش معاه انا، عم دراهم وجاعو هو. زيدني من الاول بعد. اسكت ذاك انا عيطتك بيا كنت. ما قال لها عمك 500,000 ما تعيطيلوش اما. ترشي فيا. هات شو الدراهم كلات. ما عندك 500 برك. لا. هكي هكي خلاص خلاص. صاري بنعرف امه، صاري بنعرف. بلع خلينا نحسب دراهم بلع. ايه 1,600,000 ربي يا سيدي. امها الديم كلها. ايه اللي يربح هيا في زمان تلقاوها زينة.